عزوز سلامتنا تقبلوا نايز يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحون نزوان زدلنا مزيناتات حزركم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كورات تعزبتي بركزوا الحبريتاتات نابيتو مستصعانو اقدموا ملقطو يرما نوتيفيكيشن نبصحكم نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمغبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم نابت سبر حبريتا مسن سجر نا أمريكاوان بزلعل خونتات أبزسم بعد زت حل حبريتا بليتي FBI أم مجلوت يحيزو وتيلهم أزون إيران بقدتها نامريت أمريكا كتكوس كمتخل FBI بليت جليت لهم من موالقوا إيران كاب جزءات تبجيسونا أمريكا كهرم زخل مسارح ولاقوا تزيبلا أبتخبابي بزلوام مننتن بزيت فلت مراخب بتكايدون نتفتاتن بزعتقتن روناتن ناب جزءات كاليفورنيا تتسجع أب جزءات كاليفورنيا متقعت كتفتسم تخليها بزبل هتص متنقطها زوت خوينم اب امريكا زلو منقسقاص اتتا بزلعل خونتات نخحيل غيرولم ازون اب كاليفورنيان كالوت غزاتات امريكان زنبرو تقماطم بزلعل خونتات سنبيدو يركبالو بتخالي وغن بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب اوشت ايران زترفنا من عينت علامه سلازيله تخينات كاب حج ساعات تحيزم اب زدل خلوان ططو كبولاي اب ايدي كبل تزاريبلم اسرائيل بوغنا تخينات دو اي كبلن كنقصلينا زبل مغلص يبالام بتخالي وغن حزبولله لو مليتي هندبت لعلي ميت ميسائلات ناب اسرائيل توكيسلو اسرائيل وناب غزاتات ليبانوس بمتاو كبي نبلاد فرت زكايدت كوينا نبيروت حاويسوم اب كالوت كتموتات ليبانوس حال دبدابنا كايدت تركبالام اب ايران استفلالي خبابيتات زكايد دبداب نفرتون حيل قصيلولم كمون بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب بزملكت غازيطنياتات زتفلالي حتوتاتنا العلي يركبولهم اتخونتات عزيز تحساسب كوينو قصيل يركبالو وترأتو زوبا مواصو ناب زيبلو خونتات اناتو يزركب زرزر حبريتان هو حبيرنان كتاتل بفلمام تكال دحننت امريكا FBI كما خلاي مبرق حليفونا امريكا بغتتا خوقع زغل حدش حدغنيا سغات كينات ناب غزات امريكا كاليفورنيا كم زقرب علاو غيرلهم ات حبريتا نبوزحات نبرت كاليفورنيا زسنبد خوينلهم نا FBI مستراو حبريتا بليتي ابزوصو حبريتو كم زملختون تخوينو ممحدار دونالد ترامب بفلاي ابلع ايران دولعو كنات عيبو ايران بقطتا اب غزات كاليفورنيا هندبتاو عصفو متقعتي كتفصم كم تخلن نبوليس ديبارتمنت كاليفورنيا عتو متحساسب كم ذهبن FBI لوم ليت غليطلهم ات حبريتا كم زملختون تخوينو من مالكو ايران كاب غزاتا تبغيسو بقطتا نا امريكا كوقع زغل مسارع تزيهلوام ازمت قعتي اب معربو كفال بحر امريكا كاب زركبان مننتن زي تفلط مراخب بزبغسا بومبا تعتقى سبال بونفرت درونات ابلع لغزات كاليفورنيا متقعت تطور التخيلات زبل كبير سقات محيالون حبريتاتات نزم ملخاتو من سعيبيو FBI لو مليتي ابزوصو مغلطي نبرت كاليفورنيا كم اون ناي كاليفورنيا بوليس ديبارتمنت بعتبا تنقيقو زلوم ات حبريتا كم زملختون تخوينو ازمت قعتا معربا غماغم بحر امريكا كابزر كبا مننتن كابزي تفلطا مراخب بزبغسا بومبا بتاعتقى درونات زفصمت قعت كخون يخيل يبل FBI نايت متقعت علامان زفصملو ساعتن كم زي حوز قالت خوينم FBI امريكا اسرائيل نيران دحدا زهار ما خوينن عصفاو غبر ملسن مهاب قدم كبل زتادالو سيلي بيرسلسن مسارحيتاتومن اب تخباب كلو كم زخولو انا تنقغي زركب نز خبيت سقات صدتا سيعبو غزا كاليفورنيا غابي نيوس لومي اب صحفوتهم مسناي فيدرالن كللاتن اكلات بموهاد محبرسبهم نمحلاو لوليتن قترني يسرحو كم زلو افليطمالوم بوليتيكا عالمنا قلقل يحنبب ابزلولو ابز حج ساعات قطتاو سقات ابلعل كتمتا امريكا انصلاليو مهلاو دما ملكعت خوينات بزرع الخونتات قيرو تبايللهم بستاساسر زينا بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب ابلع ايران زخفوتو خوينات سيعبوم انا وسخ زمت اواغا ندادي امريكاوያን شلليلوم دغافوم نخقصلو نمأمان كبير فتنا كم زغاطمو مرخب تحفاشات امريكا صبصيبنالو اتغچت كابزو ل10 تخته معلتات زعلفو خوينو سغات قرب ندادن نهار واغاتاتن علاتاو زينا خوين يركبالهم امونغوزي بريزيدنت ترامب اتخوينات يزازمالو كبل كلوم بتخالي وغن دما نقدميت كنقصيلنا بزبل ببعل سلطانات امريكا كواب زصنحنا نحد حدو زغاچو مغلصي حج بريزيدنت ترامب از بوليتيكاو زانتا ناي مقصصر عقمو تداخيمو دي وي دمام اب غدا ايران نصور استراتيجيكاو لو زبل كبيد حتو زلعل خوينو مرخب تحفاشات امريكاون بزعبا ز غداي بسفيحو كزتياتر اينا لوا سراويت امريكا كابزوبا ماخلاي مبرقن كونات ايران موصو غنا كمت زتبحاله قليلاي كخونني تبايللهم تنتنت بوليتيكا كم زبلو حيلتات امريكا ابتو زوبام نخصن حو زغددو
ብርክት ዝበሉ ዝተሓላለኹ ምኽንያታት ከም ዘለዎ ብምግላጽ ካብ መንጎ እዚኣቶም ኣሜሪካን እስራኤል እትህቦ ደገፍ ክሳብ መዓስ ከም ዝቕጽል ከምኡ'ውን ኣብ ኣሜሪካን መላእ ዓለምን ዝተረኣየ ናህሪ ዋጋ ነዳዲ ንምክልኻል ወሰንቲ ዝኾኑ ናይ ባሕሪ ናይ ንግዲ መስመራት ኣውሒስካ ናይ ምቕጻል ስትራቴጂካዊ ጉዳይ ብቐንዱ ዝጥቀሱ እዮም ተባሂሉሎም። ንምዃኑ እቲ ኩናት ደው ምባል ኮነ ምቕጻል ናይ ባዕሉ ዝኾነ ጂኦፖለቲካዊ ኢኮኖሚያዊ ዋጋ እናኽፈለ እውን ቀጺሉ ይርከባሉ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ብዝቐጸለ ከቢድ ደማዊ ኩናት ሂዝቦላህ ናብ እስራኤል ሎም ለይቲ ጥራሕ ልዕሊ 100 ሚሳይላት ዝተኮሰ ኮይኑ ሓይሊ መከላኸሊ እስራኤል ዝተተኮሱ ልዕሊ 100 ናይ ሂዝቦላህ ሚሳይላት ኣብዝሓ ኣፈሽልዮም ክብል ገሊጹሎም ዝተወሰኑ ድማ ኣብ ዝተፈላለዩ ከተማታት ከም ዝዓለብዩ ተመላኺቱ ዘሎ። ነዚ ሲዒቡ እስራኤል ብለይቲ ሓያለ መጥቃዕቲ ዝኸፈተት ኮይና ኣብ ቀንዲ ከተማ ሊባኖስ ቤይሩት ሓያለ ደብዳብ ነፈር ተካይዳላ። እቲ ኩናት ካብ ዝጅምር ንድሓር ክሳብ ሕጂ ተራእዩ ዘይትፈልጥ ዝተባሃለ ኣዝዩ ከቢድ ዕናዊ ደብዳብ ነፈርቲ እስራኤል ኣብ ደቡባዊ ሊባኖስ ትፍጽም ከም ዘላ እውን ተመላኺቱሎም። ንኣልጀዚራ ብምውካስ ዝወፁ ጸብጻባት ከም ዘመላኽትዎ እንተደኣ ኮይኑ እቲ ከባቢ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ብሓያለ ደብዳብ እናተናወፀ ይርከብ ኢሎም ኣለዉ። ሰራዊት እስራኤል ካብ ኢራን ደገፍ ምስ ዝግበረሉ ሂዝቦላ ኣብ 2024 ዝኣተወ ስምምዕ ምቁራት ተኽሲ ዋላ እኳ እንተሎ እቲ ኩናት ብዕሊ ቅድሚ ምጅማሩ ኮነ ሕጂ ኣብ ልዕሊ ሊባኖስ ዘካየዶ ደብዳብ ነፈርቲ ክሳብ ሕጂ ኣያቋራፅን። ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ድማ እቲ መጥቃዕቲ ብዝለዓለ ኩነታት ብምሕያል ኣብ መላእቲ ሃገር ተኸታተል ደብዳብ ነፈርትን ወረራትን እናካየደ ኮይኑ ኣብ ከባቢ ደባት እውን ኣጋር ሰራዊቱ ኣዋፊሩ ከም ዘሎ ተገሊጹሎም። እዚ ወታደራዊ ስጉምቲ ዝፈጠሮ ሰብኣዊ ቅልውላው ኣብ ዘተሓሳስብ ኩነታት በፂሑ ከም ዘሎ እውን ተሓቢሩሎም። ባለስልጣናት ሊባኖስ ኣብ ዘብፅእዎ ዕላዊ ሓበሬታ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ክሳብ ሕጂ 91 ህፃውንቲ ቆልዑ ሓዊሱ ናይ 634 ንጹሃት ዜጋታት ህይወት ሓሊፉ ክብል ገሊጾም ኣለዉ። ካብዚ ብተወሳኺ ልዕሊ 800,000 ሰባት ድሕንነቱ ናብ ዝተሓለወ ቦታ ንምህዳም ካብ ገዛውቶም ከም ዝተመዛበሉ ጸብጺቦም ኣለዉ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ሎሚ ለይቲ ኣክሲዮስ ንዝተሰመየ ማዕኸን ዜና እንተዛረብ ኣብ ውሽጢ ኢራን ምንም ዝተረፈና ዕላማ የለን ኩሉ ነገር ኣዕኒና ኢና ክብል ተሰሚዑሎም። ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ምስ ኢራን ዘካየድ ኩናት ኣብ ቀረባ እዋን ከም ዝውዳእ ገሊጹ ምንባሩ ዘዘኻኸረ ማዕኸን ዜና ኣክሲዮስ ነዚ ብምልዓል ንፕሬዚዳንት ትራምፕ እታ መዓልቲ መዓስያ ዝብል ሕቶ ዘቕረበ ኮይኑ ትራምፕ እንትምልስ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣብ ውሽጢ ኢራን ብዝለዓለ ኩነታት ከቢድ ደብዳብ ኣካይድና ኢና ዝሓሰብናዮም ዕላማታት ብምልኦም ሃሪምና ዕኒና ኢና ሕጂ ኣብ ውሽጢ ኢራን ዝተረፈና ዕላማ የለን ኢሉሎም። ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ኣብ ዝደለኹ እዋን እቲ ኩናት ጠጠው ንኽብል ክገብር ክእል እየ ተደልየ ሕጂ ክብል እዩ ተሰሚዑ ዘሎ። ኣሜሪካን እስራኤልን ካብ የካቲት 21 2018 ኣትሒዘን ዝኸፈትዎ ሰፊሕ መጥቃዕቲ ሙሉእ ብምሉእ ናይ ኢራን ዓቕሚ ኣዳኺሙ ወይ ክብል ትራምፕ ተዛሪቡሎም። ሚኒስትሪ መከላኸሊ እስራኤል ካትስ ድማ ብተጸራሪ እቲ ኩናት ብዘይ ምንም ናይ ግዜ ገደብ ዝቐጽል እምበር ሎም ጽባሕ ጠጠው ክብል ዝበሃል ኣይኮነን ኢራን ሙሉእ ብምሉእ ዓቕማ ክሳበት ውድም ከተረሚያ ክብል ተሰሚዑሎም። ናይ እስራኤል ቅዋም ካብ ትራምፕ ንምንታይ ተፈልዩ ዝብል ጉዳይ ብዝምልከት ድማ መራኸብቲ ሓፋሻት ዝተጻረየ ሓበሬታ ክረኽባ ከም ዘይከኣላ ዝተሓበረ ኮይኑ እስራኤል ካትዝ እዚ ናይ ሓባር ወፍሪ ክሳብ ዝሰምር እቲ ውግእ ኮነ ደብዳብ ነፈርቲ ቅጽል ብዝብል ዋላ እኳ ተገለጸ። ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ግና እቲ ኩናት ኣብ ዘለኹ እዋን ደው ከብሎ የምባሉ ኣብ መንጎ ክልቲኦም መሻርክቲ ኣብ ፈጻጽማ እቲ ኩናት ብዝምልከት ዝተፈላለዩ ቅዋም ከም ዝተፈጥረ ዘመላኽት እዩ ተባሂሉሎም። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሰራዊት ኣሜሪካ ኣብ ወደባዊት ከተማ ኢራን ከባቢ ዘለዉ ሰባት በህፁፅ ነቲ ከባቢ ለኺቦም ክወፁን ሓያለ ደብዳብ ክካየድ ምዃኑ ተሓሳሲቡሎም። ማእኸላይ እዚ ኣሜሪካ ኣብ ከባቢ መጻበቢ ሆርሙዝ ኣብ ዝርከቡ ናይ ኢራን ማእኸላት ሓይሊ ባሕርን ከባቢ ትካላት ወደብን ዝርከቡ ሲቪል ሰራሕተኛታት መራኸብ ንግድን ንገዛእ ርእሶም ካብ ወታደራዊ ዕላማታት ንኽርሕቑ ህፁፅ መጠንቀቕታ ሂቡሎም። እዚ ዘይልሙድን ህፁፅ ጻውዒት ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ መርከብ ሓይሊ ባሕሪ ኢራን ወታደራዊ ንዋትን ከቢድ መጥቃዕትን ምውራድ ከም ዝተዳለወት ዘመላኽት ምዃኑ እውን ተገሊጹሎም። ኣብቲ ዞባ ከጋጥም ዝኽእል ከቢድ ወተሃደራዊ ግጭት ሓደጋ ኣጉሊሑ ዘርኢ እውን ተባሂሉ ይርከባሎም። ክቡራት ተዓዘብቲ ናብ ካሊእ ዜና ምስ ንሰግር ኤርትራ ፍሉጥ ካርቲኒስታ ቢንያም ኮብራ ድሕሪ 15 ዓመት ካብ ማእሰርቲ ተፈሪሒሎም። ኣብ ኤርትራ ብፍላይ ኣብቲ ጋዜጣታት ብሕቲ ዓንቢበናሉ ዝነበራ ካብ 1997 ክሳብ 2021 መድረኽ ፍሉጥ ካርቱኒስታት ቀይዐን ዝነበረ መምህር ቢንያም ሰሎሞን ድሕሪ 15 ዓመታት ማእሰርቲ ከም ዝተፈትሐ ቤተሰቡን ፈለጥቱን ኣረጋጊጾም ይርከባለዉ። እቲ ኮብራ ብዝብል መፀውዒ ዝፍለጥ ስነ ጥበበኛ እዋናዊ ዛዕባታት ፖለቲካን ማሕበራዊ ህይወትን ዝትንክፍን
نقفتن أزنقعتن أزيوم بزحات كارتونات أفريوم نتوم سرحتوخا أب غازيطات مصيت دحر دما أب مصحفتي تقرنيفو كم زحتهم وميفلتم بنيام فلما أبتن أبت أوان حبوبات زنبرام ستي تسيغنايك أستدمنا مقالح زمن أدماس تبهالا فلوطات غازيطات بحرتي كارتوناتو يحتم نيروم دحركا أبتاني منقست قربت كم زنبرا أتفلت تركتاز تبهالت غازيطا محبر من سيات تمهارون بغتصالنت أدلاو كارتون كم زنبرا فلتو يقلصوم ممر بنيام بزيكاز سنت بواموياو أبي تمرتي كالاي دبرت قدس ماريام أسمراون أزينو في ممهر عودة تمرتي فيزيكس كم زنبرن ركيغنت غزايو اتبل متحف كم زحت منوني فلتم كوبرا أزيو تزاربن تجارقن منبارون زقلت كوينوم مخنيات مأسريو أبي تأثيرو كم زنبرقن بوقع زفلت أيزانحن انتقونا دحر مفتحو أبتي بونجل مرمرات زفلت أما خلاكة ماس مراز ركب دحرواي كفال كالاي مدبر بوليس تأثيرو كم زنبرن حدا كام مقربو نمع خناتينا قليت لهم أبزح لفا 15 عامتات بحقاو من قدي كستا مسريت اللوم نابسونا يمكن خال مسالة تحليلو ككراخرن كفردن زحالفو زخونه يخون حقاو مسرح كم زي نبرون اتزدرخ بحبريتا يرقاقصم مسر أسور تحليلو مسدرو كراخب يخون كالق مسالات كحلولم كابزي مخالو بتوساخي كونتات هلاوتون بوقعي فلت كم زي نبريو زترخ بحبريتا تاتسقلتم حل علي فوقن بسوتر نحكمنا ناب هوسبيتالات حليبتي واتس كم زي نبرم تحبريتا يردم بيت ماسرت وانجل مرمرا قطرون بوقع زي فلت آزيون بزحات ناي بوليتيكا أسرات زلوهم كابتا آزيو زخفة سفيح قبنات كسات مسالات فتساملو أسرات زلوهم مداقون ماخل أب إرترا مخاني نقارة أبز مداقون ماخل عبيت سبستان منقستي أزز تسراويت قدايم تقارلتي مرحت تستفال عليها مرات سنة ببنياتات دك توعتين دك آنستيون نعسرت عامتات تأثيرهم كم زلون بستفال علي تكالات بكنا سوا مسالات كستات كقرب كم زتان حنيز قلازة أبزي زاتو سبات مسخوان سب كم زي رقبون كابيتهم كدان مقبي خون زد المدحانيت كالن كم زي آتون كونتاتهم هلواتاتهم بتنس انتاوي كابز تفتحو قال سبات من البات نحكمنا تبايلون توتسي دما بميستر كابز رخبوهم انت زي خوينو بعلي كم زي فلتي زحبارم أب كتم أسمرات وليدو زعبي كبرات مهاراي أب زنبرلو أزي وعيه اللغنيان تقام من كم زنبرن أب جزي درق بقال مخنيات حدا وتادرت إيدو كيسو إيدو بحماق مسهارموم أمو داتا إيدو بحكمنا كم تغورتسان متا عبيتو يعللوم بوغان منقستي بزعبا مفتاح زنن نوي عامتا استاسر فلوت مامر سنة ببنيان زاقيد زبولو نقريلن أب زي حلفا وارحقن منقستي إرتراب استفلالي مخنيات كسابن العل عسر شمونتا عامتات زاسرهم أب استفلالي أبيتا ماسر تلسون حزيقاتات يفتح كم زولو خقلت سنحيوم انتقونا أقباب ماسرتي تحعز أسرات اتمفتحون نبعلو زخون يخون نبور حقا مسرحات اي كتلم بزبل منقست بتري وقاسم أبز حلف اواناتون حبرات هاقرات اب إرتراب زي فردز تأسرم 10 حسابات كفتحو تسويع من بارو الزكريم باركس كبرات تعزبتين زوان زدني حبريتاز مسنيرو بغالي زيناس كعر رقب سلام